Okay, sir, what would you like to do today to your hair? I see it's a little bit dry. It's okay. انا حاسس انه اتركه مثل ما هو، انا حابه هيك شكله. You want curly? Like this? ايه خلص. No. هيك You حلو. came here. We are gonna blow dry. انا ما اجيت اصلا. okay بس يلا شباب، من بكره حيبلش بيسموه اهترار الشعر، انهرار. I'm a professional. سقوط الشعر، شو الهر بهر الشعر، شو هي؟ طيب شو؟ يا غيث، لو يلا. فاجأتك وطلعت بعرف، لأني أنا شاطرة بالسشوار. خلينا نشوف. بس أنت قلي كيف بتحب شعرك، لأنه أنا أول مرة بسشوار شعر شب. شو اللي كيف بحب شعري؟ يعني بتحبه على كالعادة. اليمين، بتحبه على اليسار، نفس ما بسشوار. بتحبه لورا، بتحب تعمل design جديد، spiky مثلا، spiky spiky هي ايام لا، على اليمين. 2001. على اليمين. هون. على فكرة كل ما تعملي هيك لشعري مش حيزبط معك. No way. وبوعدك. No way. هلا بلش ما يزبط على فكرة. شو اعمل؟ طيب قلي شو اعمل؟ تتار. okay رجع لورا شوي. حلو. من وين سشوار؟ من قدام؟ من وين الواحد بيوقف؟ من ورا اكيد. كيف يعني؟ هيك يعني؟ ايه يعني ما بعرف انت حنحرق يا جماعة. بس قلي كيف. ملاحظة عندي موضوع جدا خاص مع شعري، انا ما بحب حدا يقرب، بس يلا. ثواني والله من قلبي، والله من قلبي. بأي قلبك؟ أنا بوعدك انه ما حيزبط. ليك؟ ما انت ما علمتني. انت اللي قلتي لي بدك. لا مش هيك، مش هيك، هيك شعري. لا تشتري هيك. عملت لها volume. هاي كلها لهون. استغفر الله، شو هذا؟ حبيبي انت ما بتقربي المشط على الشسوار اصلا. لانه ما بيصير من بعيد عشان ما تحرق الشعره. في موجة. هاي جاي حتشفر لك شعرك، ماشي؟ والله لا والله لا. لا بس ما بدك تعلمني. ها ليش؟ ها ها هذا غلط، مش بدك علمك، هذا غلط، لازم هذا شكل، هذا مشط، هذا شكل. ليك عم تعمل ايه؟ مالك شايف؟ والله حلو ليك guys، والله حلو. عم اجيب لك. لا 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 والله لا، اوعى ال wax. ما خليت. يا جماعة سارة بدها تفتح صالون. على فكرة أنا شاطرة بشعر البنات، أنا شباب بتعرفوا ما عملت صعب. طيب أنا برأيي بتعرفوا شو؟ بلا ال wax. لا لا ال wax كثير موضوع حساس بيني وبينه، والله صدقيني. اليوم it's not your decision. طيب موضوع ال wax كثير حساس، يعني أنا في بيني وبينه محاكم. مصطفى انت وياه. فما خبرك القصة انت ليش بعدين. عم بتسشور؟ ها مين عم بيسشور؟ كمان زق. okay. لا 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 والله لا. ثواني. والله لا، والله مش هيك، والله ال wax. ثواني. وحياة امي بتضايق، والله لا كثير كثير كثير، والله كثير، والله كثير. هيك. ايه ايه بس كثير، يعني انت اذا عملتي لي هيك ما لا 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 مش هيك، مش هيك، والله مش هيك، والله babe، والله مش هيك. طب حلو حلو. طب انا لا، انا ما انا عجبني، يا دوب عم بلمس. والله مش هيك. ماما كيف؟ اقسم بالله حلو، ممنوع ترجع تتحمم. انا كثير حلو، كثير حلو. لا لا، في فن، في فن، فن. شوفوا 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 التخصيل، ما شاء الله. خطبنا لعروسة مدلل البيت. بتضايق والله. baby baby بس. وحياة امي بتضايق والله. baby baby اسمعني. مش سامع. baby baby اسمعني. ما بدي. baby اسمع. طيب عم بسمع، كملي، بس انا ما بدي. babe. ايه. اول شيء عيني مخبشة، ثاني شيء كثير حبيت ال style، okay؟ بس اسمع، okay؟ قلت لك يا انا كيف تزعل تتنكد طول اليوم؟